السلام عليكم حبايبي ومتابعيني الكرام، يا هلا ويا مرحبا بكم، ورجعت لكم بفيديو جديد ان شاء الله يا رب يعجبكم. واعتذر عن هذا الانقطاع الطويل بنات، الدنيا حارة وماكو واهس والجو ما ادري ما اعرف شلونه. ان شاء الله بهاي الايام راح احاول انه اتواجد وانشر على طول. بداية الفيديو حبايبي خلونا نصلي على الحبيب المصطفى، اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. وحابة طبعا بالبداية أرحب بكل المتابعين الجدد اللي نوروا قناتي، يا هلا ويا مرحبا بكم، شرفتوني ونورتوني وممنونة منكم. خلونا لايكات حبايبي من ايديكم الحلوة، وعلقونا كم تعليق، خلونا نشوفكم، نشوف منو موجود ويانا، نتعرف عليكم. طبعا صورت لكم بداية الفيديو من حديقة بيت اخويا. بهذا اليوم كنا طالعين ورايحين زيارة لبيت اخويا الكبير طبعا، وحبيت من قعدت الصبح حبيت انه اصور بالحديقة مالتهم، الله يعمر دارهم وان شاء الله يا ربي صحة وعافية لهم. وهنا طبعا كانت بنت اخويا طابخة هذا الطبخ، عيني مرقة البامية على التمن. وطبعا هنا مثل ما شفتوا حضرنا السمكات وشويناهن بالتنور. هنا بنت اخويا جاي تخلي لها صلصه. والله بنات شلون صار غدا، فد استمتعنا ولمت حبايب حلوة وكلش تونسنا بذاك اليوم. بس صراحة اني ما صورت السفرة مالتنا لانه صبينا الغدا والتهينا وسوالف وضحك وما اعرف شنو، فراحت علي السفرة ونسيت ما صورت الى ان خلصنا غدا يلا تذكرت. وها عيني سمكاتنا المشويات بالتنور صارن يخبلن. شوفوا شلون. اني طبعا كلش احب السمك اللي ينشوي بالتنور، احبه اكثر حتى من الفرن، كلش طيب طعمه. المهم هنا حبايب بعد ما رجعنا للبيت، طبعا انا كنت ناظره حلويات وشوكليت على نجاح حوري، الحمد لله والشكر، لان تعرفون ذيك الايام سلموا نتائج صف الثالث الابتدائي، يمكن يعني من ذاك الاسبوع، العفو الثالث متوسط. والحمد لله والشكر يا ربي عندي بنيتي نجحت وفرحنا كلش هواية، والحمد لله والشكر. يعني كنت ناظرة انه ياهل يجي يعني اقدم له حلويات بهاي المناسبة. صح بنات احنا بشهر محرم واحزان اهل بيت النبي، بس ما يمنع انه احنا يعني احنا مترجيهم وطالبين من عندهم هالشي هذا، فيعني مجرد تقديم قدمناه باسم أهل البيت، لأنه أساساً أنا هذا الشيء ناظرته الأم البنين سلام الله عليها مولاتي. طبعاً هذا يوم من الأيام كان عندنا مجلس، سوينا مجلس وتشاركنا طبعاً أنا وأهلي. هنا كنا مسوين يعني لفات قاص وعصاير، وهنا جانا توزيع مال صينية القاسم. يعني بنات هاي كل يوم اخذ لكم مقتطفات، رغم انه الفيديو كلش قصير مو طويل، بس صراحة يعني حبيت اجمع هاي المقتطفات وانزلها لكم بفيديو، لانه انا صار لي كلش هواي منقطعة. والله بنات هواي مصورة، بس والله ما عندي مجال ولا الي قابلية انزل، مالي خلق، ماكو واهس. ان شاء الله يا ربي هاي الايام شوية يعني شوية الحر يا ربي ها يخف علينا. وهنا حبايبي ما شاء الله يعني منطقتنا كل ساعة يفوت من يمنا موكب، وهذا موكب زنجيل للأطفال، وبعد راح يجي موكب هم زنجيل يعني شباب أكبر من عندهم. الأجواء كلش حلوة، وإن شاء الله يا ربي مأجورين. أي شيء بثواب الإمام الحسين، إذا كان لطم أو دمعة أو إذا كان مواكب يعني أو توزيع، يا رب يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. راح أترككم ويا نهاية الفيديو، انتظروني بفيديو قادم. مع السلامة.